تخيل شركتين بدأوا في نفس الوقت بنفس الفكرة وبنفس التمويل. بعد 3 سنين شركة منهم كبرت وبقت اسم معروف والتانية قفلت. ايه اللي عمل الفرق؟ الفرق مش في الفكرة ولا حتى في التسويق، الفرق كان في الناس وازاي الشركة عرفت تختارهم وتديرهم صح. وده بالضبط جوهر الهيومن ريسورس مانجمنت او إدارة الموارد البشرية. ناس كتير فاكرة إن ال HR يعني شؤون موظفين، مرتبات وحضور وانصراف، لكن الحقيقة إن إدارة الموارد البشرية هو السلاح الاستراتيجي اللي بيبني نجاح أي شركة وبيحدد هل هتكمل وتكبر ولا هتقفل زي غيرها. هنفهم مع بعض يعني إيه Human Resource Management أو إدارة الموارد البشرية، إزاي دورها استراتيجي مش إداري بس، ليه الشركات الناجحة بتعتبره ميزة تنافسية، وفي الآخر هتخرج من الفيديو شايف شركتك من زاوية مختلفة. في شركات ناشئة كتير في مصر بتبدأ جامد، فكرة جديدة، تسويق قوي وكل الناس متحمسة، لكن بعد سنتين تلاقيها قفلت. تفتكر ليه؟ التوظيف كان عشوائي، يعني ناس كتير مش مناسبة، مفيش تدريب حقيقي، الموظف بيتعين وبعدين يتساب يتصرف. الناس مش لاقية تقدير فبتمشي بسرعة، والنتيجة خسرت فلوس ووقت وعملاء. يعني مهما كان المنتج حلو من غير إدارة صح للناس الشركة هتتعطل. يعني إيه Human Resource Management أو إدارة الموارد البشرية؟ ببساطة إزاي تدير الناس اللي في شركتك بشكل استراتيجي يخليهم يحققوا أهداف المؤسسة. جاري ديسلر بيقول إن إدارة الموارد البشرية بكل بساطة هي كل السياسات والممارسات اللي بتأثر على سلوك وأداء الناس في المؤسسة. يعني الموضوع مش حضور وانصراف، لكن خطة كاملة. مين تقدر تعينه، إزاي تطوره، وإزاي تخليه يفضل مكمل معاك، وإزاي يشتغل على نفس الهدف الكبير بتاع الشركة. المكونات الرئيسية للهيومن ريسورس مانجمنت أو إدارة الموارد البشرية هم 6 مكونات. أول حاجة الريكروتمنت أو التوظيف، ببساطة إزاي تختار الشخص المناسب. 2 التريننج والديفلوبمنت، التدريب والتطوير، الموظف بيتعلم طول الوقت علشان يفضل كفء. 3 البرفورمانس مانجمنت، إدارة الأداء، متابعة شغل الناس وربطه بأهداف الشركة. 4 الكومبنسيشن والبنفيتس، التعويضات والمزايا، كل ما يتعلق بالمرتب والحوافز اللي تخلي الموظف يكون راضي. 5 الامبلوي ريليشنز أو العلاقات، إزاي تخلق جو شغل إيجابي في بيئة العمل. 6 استراتيجيك الاينمنت، التوافق الاستراتيجي، كل موظف فهم شغله بيأثر إزاي على الصورة الكبيرة للمؤسسة. تخيل إنك فاتح ستارت اب للدفع الإلكتروني. لو وظفت أي حد بسرعة علشان تلحق السوق هتواجه مشاكل بعد شهور، أخطاء تقنية، عملاء متضايقين وناس بتمشي. لكن لو ركزت من الأول على الهيومن ريسورس مانجمنت أو إدارة الموارد البشرية هتقدر تختار ناس مناسبين للقيم بتاعتك، هتدربهم كويس، هتراجع أدائهم كل فترة. ساعتها بس هتلاقي شركتك واقفة على رجلها وبتكبر بثبات. ملخص سريع لفيديو النهارده، إدارة الموارد البشرية مش رفاهية، هي اللي بتخلي الشركة تجيب ناس مناسبين، تطورهم باستمرار، تحافظ عليهم وتربط شغلهم برؤية الشركة. لو هتطلع بحاجة واحدة من الفيديو ده فهي إن إدارة الموارد البشرية هي السلاح اللي بيبني نجاح أي بيزنس. دلوقتي عايز أعرف منك، أنت شايف ال HR في شركتك دوره استراتيجي ولا إداري بس؟ شاركنا برأيك في الكومنت، ولو الفيديو عجبك اعمل لايك واشترك في القناة علشان تتابع فيديوهاتنا اللي جاية إن شاء الله. شكرا لحضراتكم.